تتصرف كيف يا عبد الرحيم؟ تتصرف كيف يا ايوه عبد الرحيم؟ هو ابوك مات هنا القاهره، ما زمانه دلوقتي عنده بتاع 300 سنه. بتعملوا ايه؟ احنا بنقطع تذكره عشان القطر. انت بس بتتكلموا احنا قعدنا عن نص ساعه بنتكلم مع الراجل ده، بس الراجل ده شكله تقريبا هو اخرس اخرس تقريبا. والله تعالى بص كده. جرب كلمه برتغالي. والله برتغال. ما انت بتتكلموا عربي يعني. hola todo bom ingresso eu quero ingresso برضه ما فيش ingresso not ingresso. كلمي يا ميرال. português انا ميرال. بتكلم برتغالي دلوقتي. ليه يا جدعان؟ ميرال كلمي انت. كلمي برتغالي، قولي له hola hola tudo bem hola tudo bem como você você bom tudo bem. حلو المتحف ده. تعالي والله ده في ناس ماشي، قاعده استنى. هنا نظر المحطه جوه، وعلاء علوكه وحماده الزردعانه وابراهيم وشاف ازميل كوخة. وكل الزملاء. تعالي بصوا عمو ده برضو بيقطع تذاكر هنا، بس برضو تقريبا ما بيردش على حد. بص عمو ده، بص السلام عليكم، ده تقريبا ده وكيل المحطه. السلام عليكم السلام عليكم. هي هنا كانت اقدم محطه كانت ولا محطه ما هي دي منطقه استساو او دي كانت محطه قطر اصلا. قلبوها المول ده كان محطه قطر. واو. قطر بس قديم في الثمانينات. في الثمانينات في سنه 1800، ده في القرن ال 18 او ال 17. ايوه دول كانت اللي 1800 كانوا بيسوقوا المحطه. نظر المحطه اهو يا حاج. ازيك يا حاج؟ عامل ايه؟ ده حاج، ده انت اللي حاج، ده شاب لسه في اولى. مش ما هو دلوقتي يا بنت، ما زمانه دلوقتي عنده بتاع 300 سنه. 300 سنه؟ ايوه، ما هو من سنه 1800 دلوقتي كام سنه؟ كتير، فزمانه حاج دلوقتي. وبص ده القطر، بص كميه الخشب. كان القطر اللي هو بيمشي بالفحم، كانوا بيحطوا له الفحم. كان بيعمل ازاي القطر ده يا ميران؟ كان بيعمل حلو والله. والله متحف جميل جدا. انا اول مره اخش المول ده على فكره انا رايحه جايه عليه. المره رايحين جايين عليه، واول مره بالصدفه رجليا خدتني كده، قلت ادخل اشوف الدنيا فيها، لقيت ان هم عاملين متحف لمحطه بص دي المحطه اهي. بص كميه الخشب اللي كانوا بيعملوها عشان خاطر ده بيمشي بيه القطر. سبحان الله. بص دول ده حاج احمد، وده حاج اسماعيل، وده حاج مصطفى. تحسهم جايين من افلام المصريه المصريه. وده لؤي اهو. بصي شوفي ده لؤي. ده لؤي ده بقى كان لؤي اللي ماسك السلاح ده. ده اللي كان ماسك السلاح، ده اللي هو ده كان الامن. وده شاويش عطيه. ما هو ده شكله مصري ده. افلام الابيض والاسود. شاويش عطيه. وده اسمه ايه ده؟ اسماعيل ياسين اهو. اسماعيل ياسين في البحريه. الطقم كله موجود. ده اللي بيجي بيقول لهم والله ده شبه الراجل الثاني. ايوه، لو عارفين شبه مين الراجل ده؟ شبه بتاع اللي هو بتاع تتصرف كيف يا عم